ومنهم احدد اذا كنت ابتدي الانسبيريشن ولا انهي الاكسبيريشن. عشان ندي مثال بقى لكل الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها دلوقتي، هنوري مثال لحاجه اسمها مانداتوري ريسبيريشن، وحاجه اسمها سبونتينيوس ريسبيريشن، وحاجه اسمها تريجرد ريسبيريشن او تريجرد انسبيراتوري سايكلينج. اوكي، اول مثال هنا ده المانداتوري اكسبيريشن، مانداتوري ريسبيريشن عموما يعني. اوكي كويس، او مانداتوري انسبيريشن. المانداتوري انسبيريشن ده اللي بيحصل فيه ان احنا الكيرف اللي احنا شفناه بتاع ان احنا بننفخ اللنجز من بره ببريشر عالي. اوكي، ده احنا فعليا بنعمل له ابلكيشن بريت عالي جدا باستعمال المكنه. يعني احنا هنا ناسيين خالص ان البيشنت ده عنده ريذم، واحنا اللي بنتحكم في الريذم بتاع الانسبيريشن من المكنه. فبحط البريشر بتاعي ده مانداتوري، يعني انا بتحكم في اللنجز بتاعت البيشنت، بتبتدي تحصل لها انسبيريشن امتى واكسبيريشن امتى باستعمال المكنه. فده بنسميه مانداتوري ريسبيريشن او مانداتوري انسبيراتوري سايكلينج. اوكي، لو انا قللت شويه الريت اوكي، بيبتدي عندي في النص يحصل في حاجه اسمها سبونتينيوس بريذنج. سبونتينيوس بريذنج معناها ان البيشنت يبتدي يحاول ياخد نفسه بنفسه، يعني ده الريذم بتاع البيشنت نفسه بقى. اوكي، فلما بيطلع عندنا الريت بتاع البيشنت او الريذم بتاع البيشنت ده في الجزء يبقى معنى كده هو في الجزء المكنه مش بتساعده باي شكل من الاشكال. المكنه بتساعده هنا وبتساعده هنا، يعني بتحط له هنا بتبتدي له هنا انسبيراتوري سايكل، وتبتدي له هنا انسبيراتوري سايكل، وتبتدي له هنا انسبيراتوري سايكل، بس في النص هنا ما بتساعدوش خالص. ده طبعا في الجزء بيبقى عندنا الجزء اللي هنا ده هو بيحاول يتنفس، بس طبعا ممكن هو يعرف يتنفس او ممكن ما يعرفش يتنفس، فدي مشكله. فالنقطه ان احنا بنحاول، يعني دايما البيشنت بتاعنا بيخش في الاول خالص لما يكون حالته سيئه بيتحط على المانداتوري بريذنج، بحيث ان هو الماسلز بتاعته ويعني ما بيبقاش عليها اي ايفورت خالص. نبتدي بعد شويه نقلل الريت بتاع المانداتوري بريذنج ده، بحيث نسمح للجزء بتاع السبونتينيوس بريذنج ده ان هو يبقى موجود، ونحاول ان احنا يعني نشوف اذا كنا نقدر نساعده ولا لا. عشان نساعده في نفس الوضع ده هو بنعمل حاجه اسمها سبورتد بريذنج. اوكي، سبورتد بريذنج ده او تريجرد بريذنج نفس المعنى. معناه ان احنا دلوقتي لما بنحس ان في، يعني المكنه نفسها لما بتحس ان في نيجاتيف بريشر في مكان ما فيهوش سايكل، يبقى تعرف ان البيشنت بيحاول ياخد نفس، يبقى معنى كده بتحط له هي بريشر من بره بحيث انها تساعده في الايه، في عمليه البريذنج بتاعته هنا. هي تحاول تساعده في الانسبيريشن بتاعه ساعه ما يكون عايز ياخد نفس هنا. اوكي، فمعنى كده نلاقي ان عند الاماكن دي كلها، كل الاماكن اللي موجود فيها spontaneous breathing attempts، بحط هنا supported breathing wave form، يعني بحط له من بره بريشر بحيث ان هو يساعده ان هو يعمل البريذنج ده مع الافورت بتاعه هو نفسه. فده طبعا بيبقى لو انا بتكلم على ان انا يعني بحاول اساعد البيشنت ان هو يبتدي يعني شويه بشويه ان هو يريكفر، يبقى معنى كده بساعده بحاجه زي كده اكتر قبل ما بعمل حاجه زي كده. يعني بساعده حاجه زي كده الاول لغايه لما ابقى متاكد ان هو يعني عارف ان هو يعني يتنفس، وبعد كده اسيبه بعد كده يعمل السبونتينيوس بريذنج بعد كده بنفسه. المشكله بتاعت الويف فورم دي كالاتي، ان انا عندي هنا مثلا هلاقي سبورتد بريذنج هنا وبراها على طول مانداتوري بريذنج. كويس، فمعنى كده الاثنين دول انسبيريشن، خلي بالكم. فمعنى كده انا دلوقتي يعني بقى في عندي تو انسبيريشنز جنب بعض قوي، مش مفروض انها تكون كده. فالاحسن بقى من كده ان احنا لما يكون عندنا وضع زي كده ان احنا نعمل حاجه اسمها سينكرونايزيشن. سينكرونايزيشن معناها ايه؟ معناها لما الاقي ان البيشنت عاوز يعمل سبونتينيوس بريذنج هنا، وعارف ان انا المفروض عندي وقت بتاع مانداتوري بريذنج بعديه بشويه صغيرين، بموف السايكل دي كلها تبقى هنا. يعني زي ما انتم شايفين كده، بدل ما كانت السايكل بتاعتنا هنا اللي هي بتاعه المانداتوري بريذنج، نقلناها في مكان الايه؟ نقلناها في مكان السبورتد بريذنج. يعني اكني بالظبط لما جت السبونتينيوس بريذنج دي عملت تريجرنج للايه؟ للمانداتوري بريذنج انها يبقى عندها هنا كده. فدي عشان كده بنسميها سينكرونايزد بريذنج. اوكي، الجزء بقى اللي هو زي اللي في النص ده اللي هو جالي فيه سبونتينيوس بريذنج مفيش حاجه جنبيه، يعني في النص كده مش جنب اي حاجه تانية، ده بسيبه زي ما هو يبقى برضو سبورتد او تريجرد. هنا برضو هلاقي ان المسافه بين الاثنين دول صغيره قوي، فبرضو هموف دي تبقى ايه؟ تبقى هنا زي ما احنا شايفين كده المانداتوري بريذنج ده اتحرك بقى هنا. اوكي، وهكذا. طبعا احنا ممكن ما نعملش اصلا مانداتوري خالص، ممكن احنا نعمل بس سبورتد. سبورتد معناها الاماكن اللي فيها سبونتينيوس بريذنج هنا،
هي الاماكن دي كلها. يبقى كل مكان من دول وقت ما المكنه تحس ان هو بيحاول ياخد نفس، مجرد بس تديله سمول بريشر عشان يحاول ان هو ايه، تسهل عليه شويه، تسهل على الماسلز بتاعه الريسبيريشن بتاعته شويه علشان يقدر ياخد النفس بتاعه بشكل اسهل. فطبعا دي يعني ملخص لكل المودز اللي احنا ممكن نشوفها اكشولي في كل المكن بتاع الفنتيليتورز. اوكي، عاده زي ما كنت بقول البيشنت لو هو حالته سيئه بيبتدي بحاجه زي كده بحيث ما يبقاش فيه اي افورت خالص على الريسبيراتوري ماسلز. بعد كده ممكن اقلل الريت ده شويه، بس يستحسن اقلله ويبقى في عندي سبورت للايه، سبورت للبريذنج اللي هو السبونتينيوس بريذنج. اوكي، بعد كده بتنقل من ده، او يعني طبعا ما يستحسنش ان انا استعمل ده، يستحسن ان انا استعمل السينكرونايزد اللي هو ده عباره عن ده الفيرجن اللي هي السمارتر فيرجن من ده، يعني دي اذا سمارتر فيرجن اوف سي. اوكي، وانس ان هو خلاص بقى هنا وابتدت حالته تتحسن شويه، اديله بعد كده سبورت بس، يعني مجرد ان انا هشيل بقى المانداتوري خالص، ومجرد بس ان انا بستنى لما يكون في عنده سبونتينيوس بريذنج واساعده ان هو يعمل البريذنج باقل مجهود ممكن. بعد ما يتحسن بقى عن اي دي خلاص هو بيتساب بعد كده يبقى ايه، اللي هو مجرد سبونتينيوس بريذنج بقى يتنفس كده بقى بالبيس بتاعه خلاص، يعني اتشال من على الفنتيليتور خالص. اوكي، فطبعا الحاجات دي مهمه جدا عشان نفهمها ونتخيل هي عباره عن ايه، عشان بعد كده كل المودز بتاعت الفنتيليشن هي عباره عن كومبينيشن من الحاجات اللي احنا بنتكلم عليها هنا دي. طبعا احنا ممكن يبقى في عندنا بريشر اور فوليوم دريفن انسبيريشن، طبعا هما الاثنين عشان اتخيلهم احنا في الاخر بنمشي نفس الخط اللي احنا شفناه في الفوليوم بريشر كيرف، نفس الخط اللي احنا بنمشيه في الانسبيريشن. انا همشيه كده وكده ولا همشيه كده وكده؟ يعني انا ببص دلوقتي على ايه؟ ببص على الفاريبل ده لغايه لما يوصل لحد معين وابقى انا كده وصلت هنا، او ببص على الفاريبل ده لغايه لما اوصل لحد معين وابقى انا وصلت هنا. في الحالتين هما الاثنين واحد اكشولي. يعني بيسك انا ممكن اشوف البريشر اللي عايز اوصل له كام اللي هو مقابل النقطه دي، واعمل عليه تريجرنج او اعمل عليه مونيتورنج معنى صح، يبقى هو ده البيز لاين فاريبل بتاعي. او ممكن اشوف نفس الحاجه هي بالظبط النقطه اللي عايز اوصل لها دي الفوليوم عندها بكام، واعمل عليه مونيتورنج برضو، او يبقى هو ده البيز لاين فاريبل بتاعي. لما اوصل النقطه دي اعمل برضو ايه، اند للايه، للانسبيريشن بتاعي. هما الاثنين طريقتين، بس طبعا احنا يعني بيتهيالي ان الموست كومن اللي بيستعمل الحقيقه هو الجزء بتاع البريشر او البريشر دريفن انسبيريشن. اوكي، بس في الحالتين لازم نبقى عارفين ومتاكدين 100% احنا بنعمل نفس الكيرف بالظبط في الايه، في الفوليوم بريشر كيرف، يعني ما بيبقاش فيه اي اختلاف خالص. احنا بس مجرد ان احنا بنبص على انهي بيز لاين فاريبل، بنبص على البريشر ولا بنبص على الفوليوم. في عندنا بقى حاجه في مكن التنفس الصناعي الحقيقه بنسميها مود اوف ميكانيكال فنتيليشن. اوكي، المود اوف ميكانيكال فنتيليشن can be generally defined as a predetermined pattern of interaction between a ventilator and a patient. كويس، يعني كل الكلام اللي اتكلمنا عليه دوت يعني المود ده عباره عن مجموعه من الحاجات اللي انا بختارها علشان ابلاي تريتمنت معينه بالنسبه للبيشنت. يعني بتكلم مثلا على نوع معين من التريجر فاريبل، نوع معين من الليميت فاريبل، نوع معين من مثلا البيز لاين فاريبل. كويس، كل واحده من دول لما بعمل كومبينيشن معينه بقدر اقول على دي انها اسمها مود. اوكي، الحاجه اللي هي الغريبه شويه في الجزء ده هنا ان احنا عندنا اولموست يعني ممكن يقول ان في 100 اسم مثلا ل 100 مود اوف فنتيليشن في كل واحده من كوميرشالي افيلبل ميكانيكال فنتيليتورز. كل واحد بيعمل ميكانيكال فنتيليتور بيسمي الكومبينيشن اللي هو بيستعملها بيسميها باسم معين بتاعه هو، رغم ان هي ممكن تبقى نفس الحاجه تقريبا اللي مستعمله في حاجه ثانيه. اوكي، فالنقطه ان يعني الحته دي ممكن تبقى فيري كونفيوزنج بالنسبه للناس. لو واحد مثلا بيعمل مناقصه عايز يشتري جهاز معين وحاطط فيه مواصفات، هيحط باسم المود بتاعه ازاي وهو يعني بيسك المود ده لكل مكنه له اسم مختلف، هو نفس المود هو. اوكي، فدي لازم يكون اللي بيبص على الحاجات دي يبقى فاهم كويس قوي هو بيتكلم على ايه، وعارف ان الحاجات دي موجوده ولا مش موجوده في الايه، في الاوفرز اللي جايه له. المشكله دي جايه الحقيقه من المانيفاكتشرنج كوميونتي اللي هي المصنعين نفسهم، والميديكال كوميونتي برضو الحقيقه يعني ما عملوش ديفلوبمنت للستاندرد تاكسونومي، يعني ما عملوش مثلا تسميه او ستاندرد للتسميات دي علشان الناس تلتزم بيها، فكل واحد بقى سمى بالطريقه اللي هو بيفضلها، فدي طبعا عملت مشكله اللي انا بتكلم عليها دلوقتي. عامه ممكن نكلاسيفاي المودز دي عشان نقدر نفهمها كويس. لو انا جبت اي مود باي اسم بقى لازم يبقى عندي شويه اسئله كده اجاوب عليها عشان افهم هو بيشتغل ازاي بالظبط. يعني بتكلم مثلا لو عندي mandatory breathing، كويس، what determines inspiratory cycling، يعني ايه هو التريجر فاريبل بتاعي وايه الليميت فاريبل بتاعي، what drives inflation and what is the breath targeted to or limited by, the feedback intra breath or inter breath,
what determines expiratory cycling. هي مجموعه الفاريبلز اللي احنا اتكلمنا عليها دي، لو احنا عملنا لها ديفينيشن هتديفاين دول تماما. لو عندي triggered breathing اوكي يبقى لازم نعرف برضو what breath types are present, mandatory pattern, supported or both. لو بتكلم على supported breath يعني what drives inflation, الكنترول بارامتر بتاعي هو عباره عن ايه، والبريث targeted or limited by ايه، نفس الكلام ايه الفاريبل اللي انا ببص عليه برضو. الفيدباك برضو انترا بريث ولا انتر بريث، يعني بمعنى ان هي الكلام ده معناه ان انا دلوقتي باخد فيدباك من السايكل نفسها جوه كل سايكل، ولا بستنى بين كل سايكل والتاني اعمل الفيدباك ده. what determines expiratory cycling، نفس الكلام برضو، انا دلوقتي بنهي الاكسبيريشن ازاي مثلا. اوكي لو عندي spontaneous breathing اوكي accommodated ازاي وامتى، يعني نقدر نعمل له accommodation امتى. فبيسكلي لو احنا مثلا بنبص على mandatory modes of ventilation كويس، هلاقي مثلا عندي مثلا لو انا بتكلم على الحاجات اللي بتكلم عليها دي كلها حاططها هنا في تيبل كده، يعني ممكن التايم فاريبل بتاعي ممكن الانسبيراتوري سايكل بتاعنا يبقى تايم اوكي، او عاده بيبقى تايم. الكنترول نفسه ممكن يبقى فوليوم او بريشر اوكي. التارجت او الليميت فاريبلز ممكن تبقى بريشر او فوليوم اوكي. فممكن انا لكل واحده من المودز اللي في المانداتوري مودز دي ممكن احط لها بالظبط الليستنج بتاعها هي هنا ايه بالظبط. هنلاقي مثلا لو احنا بصينا مثلا قارنا دول ببعض، الاثنين دول ببعض اوكي، لو انا بصيت على الاثنين دول هلاقي ان دي متسميه هنا حاجه اوكي، ومتسميه هنا حاجه ثانيه خالص اوكي. يعني بسمي هنا اي بي بي في اوكي في دريجر اوكي، وممكن ان انا اتكلم على كنترول مانداتوري فنتيليشن اوكي، او كنترول مود فنتيليشن، او انترميتنت مانداتوري فنتيليشن، يعني ممكن يبقى الاثنين دول نفس الكلام بالظبط اوكي. ففي حاجات كده بتبقى نفس برضه الحاجه الاي بي بي في، ممكن الاقي في حاجات تبقى برضه فيها اختلافات بين دي وبين دي، نفس الاي بي بي في بالظبط هو نفسه بتاع دريجر اوكي. فلازم نبقى واخدين بالنا كويس قوي ان احنا نقدر نملى التيبل دوت لاي مود احنا عايزينه اوكي، ويبقى هو ده الريفرنس بتاعنا مش الاسم التجاري، لان الاسم التجاري الحقيقه ممكن يبقى خادع شويه. فلما باجي اعمل مناقصه في حاجه زي كده او احط مواصفات عشان ميكانيكال فنتيليتور، بحط مواصفات ان ترمز اوف التيبل ده احط فيه المودز اللي انا عايزها. نفس الكلام الحقيقه بنلاقيه في التريجر مودز اوكي. هنا بقى مثلا على سبيل المثال في المود دوت اللي هو نفس الحاجه بالظبط، هو هنلاقي له 1 2 3 4 اسامي اوكي، 4 اسامي في مانيفاكتشرز مختلفين اوكي. فطبعا بالنسبه لنا نفس الكلام ده، يعني برضه زي ما كنا بنقول في المانداتوري مودز، انا برضه عايز اديفاين الحاجه اللي انا عاوزها اللي هو المود اللي انا عايزه ان ترمز اوف الفاريبلز دي اوكي، مش باسم التجاري. لان الاسم التجاري زي ما احنا شايفين كده، لو انا حطيت دي دلوقتي، لو واحد ما بيفهمش وهو بيبص على مناقصه مثلا وواحد حاطط بريشر سبورت هيقول لا ده مختلف عن ده اوكي. فالمشكله ان انا لازم احط، او الحاجه اللي المفروض اعملها اللي هي عشان تبقى ساينتفكلي صح، احط الحاجه اللي انا عاوزها هنا، ويبقى بعد كده اقارنها بقى بالمودز اللي هنا دي بتعمل ايه بعد كده. اخر حاجه نتكلم فيها هو الكوميرشال ديفلوبمنت اوف فنتيليتور تكنولوجي. الحقيقه الشركات بتاعه الفنتيليتورز كتير قوي ان احنا يبقى في عندنا مثلا فنتيليتور في المستشفى بموديل معين بمانيفاكتشر معين، ونيجي بعد كده ندور على المانيفاكتشر ده نلاقي المانيفاكتشر ده ما بقاش موجود. ما بقاش موجود دي مش معناه ان هو خلاص قفل مثلا، لا غالبا ما بيكونش كده، غالبا بيكون شركه تانية عملت له اكوزيشن وبقى جزء من الشركه التانية دي. فدي الحقيقه حاجه مهمه جدا ان احنا نفكر فيها، ان احنا نبقى عارفين على الاقل الشركات جايه منين ورايحه فين. فالحقيقه الفيجر ده جميل قوي ان هو بيورينا الهيستوري من الثلاثينات لغايه اولموست كام سنه فاتت اوكي. بيورينا الشركات عملت ميرجنج ازاي، يعني ممكن تلاقي مثلا في شركتين عملوا ميرجنج بقى شركه واحده، على الاقل تقدر تعرف الماركه اللي كانت موجوده مثلا في الثمانينات اسمها كذا دلوقتي بقى اسمها ايه اوكي. فدي حاجه مهمه جدا عشان نبقى احنا عارفين برضو الهيستوري بتاع المكنه بتاعتنا دي ماشي ازاي، ونقدر نعرف على الاقل نقدر نجيب السبير بارت بتاعتنا منين. الحقيقه عشان نكمل في قرايه في الموضوع بتاع الميكانيكال فنتيليتورز، بنصح الناس انها تبص شويه في suggested further topics من الريفرنس اللي هو recommended reference على الانبوت باور، يعني انواع الانبوت باور بالنسبه للفنتيليتورز، الباور كونفرجن اللي بيحصل جوه الفنتيليتور عشان نقدر نشغله، والجزء بتاع الالارمز على اساس ان يعني نفهم برضو الجزء بتاع السيفتي بتاع الميكانيكال فنتيليتور.